السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله بخير. طبعا رجعت لكم من بعد غياب وظروف صارت عندي، الله شاهد. الحمد لله والشكر عدت على خير. اليوم نرجع لكم بوزن جديد من برنامج أوزان الشعر الشعبي العراقي. اليوم الوزن وزن السريع، وزن السريع من بحر السريع. تفعيلة الوزن مستفعل مستفعل فاعل. راح أعيدها. تفعيلة الوزن مستفعل مستفعل فاعل. إيقاع وزن السريع. ما راح أنطي أغنية محددة أو كتابة محددة أو شيء، راح أنطيك إيقاع تمشي عليه. يعني مستفعل مستفعل فاعل، مستفعل مستفعل فاعل. هذا إيقاع. راح أعيده. مستفعل مستفعل فاعل. ناخذ مثال للشاعر أسعد المياحي. قلبك طفل ما يقتنع بالهوى، بس الطفل يقدر يقنع طفل. بالعقل جرحك سهلة لو بالقلب، يا بشر يتحمل جرح بالعقل. وإلى نهاية القصيدة. آخذ مقطعين وراح أوزنها على الإيقاع وانتبهوا عليه. مستفعل مستفعل فاعل، قلبك طفل ما يقتنع بالهوى، بس الطفل يقدر يقنع طفل. بالعقل جرحك سهل لو بالقلب، يا بشر يتحمل جرح بالعقل. okay حبايبي، واضحة كلش كلش واضحة. ناخذ مثال ثاني من قصيدتي. القصيدة تقول: ضقت وعرفت بطعم مر السهر، بدربه ما وقع لي بس الشعر، من عشقت ما أدري هيج انفضح، لو ما الورق شي حجبه غصن الشجر. واضحة القصيدة. هسه نرجع نوزنها على الإيقاع أو على الوزن السريع. نوزنها على الإيقاع. ضقت وعرفت بطعم مر السهر، بدربه ما وقع لي بس الشعر، من عشقيت ما أدري هيج انفضح، لو ما الورق شي حجبه غصن الشجر. واضحة كلش ومبينة. نجي على مثال لاخ للشاعر ميثم فالح. قصيدة تقول: أحسد عيون أصحابك الشافتك، واتمنى بوس رموشهم والجفن، دمعة عيوني التوقع بغيبتك دورها تلقى كم حلم من دفن. ما لحقت واحكي لك اش بالقلب، وضميت لك باقي السوالف، وإن أدري برجعتك ما صح بحلم، لا بيك رجعة ولا عمر ينضمن. ناخذ مثال لاخ للشاعر محمد سعيد الطائي. يقول: ما تلوق لي وبينات نشقة فرق، أمنت وانا أدريك ما تنضمن، شفتك قطن بالوجه بس طلعت بالخفة هم تتشابه ويا القطن، من صغري وانا ارتاح بس عالزند، ما نمت بالكاروك جيم ورزن، عيوني قبلك ما ترسها الجبل، اشجاني وعشقت انسان ما بي وزن. الى نهاية القصيدة. هذا هو وزن السريع، وان شاء الله تستفادون، وان شاء الله اكون عند حسن ظنكم. بالختام تقبلوا تحياتي.